نشكر فريق عنابه اولا على الترحاب، والمقابلة كانت صعيبة للفريقين. فريقين راهم يلعبوا بالرديف. عندنا حوالي 18 اجازه، يعني ما قدرناش نجيبوها في اول مقابله. لاعبين، كاين لاعبين اللي الاسماوات، يعني الاسماء تاعهم ما نعرفهمش في اليوم في الميدان. درنا واش قدرنا. فريق عنابه ضغط علينا في الشوط الثاني، كانت عنده عده لقطات يعني للتسجيل، ما قدرش يسجل، ولكن عرفنا نعدلوا النتيجة في وقت مناسب. نقطة يعني مفيدة للشبان هادو، ولكن نقدر نقول يعني l'avenir تاع les clubs تاع شلغوم العيد، على يعني نهضر على الاجازات، نقدر نقول غير مضمون يعني 100%. ان شاء الله برك الشبان هادو يكونوا نعطيو لهم، يعني نزيد نعطيو لهم la chance مع بعض الشبان اللي عندنا، ان شاء الله يكونوا compétitifs في المقابلات اللي جايين. ولكن صراحة ما تكونش يعني حاجة سهلة للفريق، لان قلت لك احنا خدمنا بتعداد حوالي 32 لاعب، منهم 18 اللي ما جاوش. وصراحة اليوم المردود ما نقدرش نقول، لان اول مقابله بعد يعني راحة تاع شهرين او شهرين ونص، ولكن النتيجة ترضينا، وان شاء الله نكونوا احسن في المقابلات الجاية.